Salam alaikum les amis, j'espère que vous allez bien et bienvenue dans cette vidéo. Tout d'abord, بغيت نعرفكم على le contenu ديال هاد la chaîne. أنا قررت أنني نكونساكري هاد la chaîne tout ce qui est en relation avec l'économie, à savoir la comptabilité, les sujets d'actualité, etc. etc. Mais غادي نحاول نركز أكثر على la comptabilité parce que beaucoup d'étudiants كيلقاو هاد la matière un peu difficile alors qu'elle est simple et je vous promets بلي غادي تولي تعجبكم هاد la matière. بون باش ما نطولوش بزاف غادي نبداو في اول درس اللي هو لي زامورتيسمون. اذا اول سؤال يقدر يطرحه اي ايتيديون هو شنو هو الدور ديال لامورتيسمون، شنو هو لامورتيسمون كمفهوم وعلاش تطبق هذا المفهوم. الوغ باش نجاوبوا على هاد لي كيسيون جو vous propose 3 exemples اللي من خلالهم غادي نستنتجوا الاجوبه ديال هاد لي كيسيون. نقراو لو بروميير اكزامبل. Une machine de production acquise au cours de l'année 2003 à une valeur de 250 000 dirhams verra sa valeur diminuer en 2004 à 200 000 dirhams. Alors, هذا l'exemple تيقول لنا شرينا واحد الماشين اللي كنديروا بها لا برودكسيون في 2003 بواحد لا فالور ديال 250 ألف درهم. لا فالور ديالها في 2004 غادي تولي 200 ألف درهم. اذا هنا كنلاحظوا باللي لا فالور ديال هاد لا ماشين نقصت ب 50 ألف درهم بسبب لو طون، وهذا شيء عادي لانه الا شرينا واحد لي موبيليزاسيون وداز عليها واحد المده اكيد غادي تنقص لا فالور ديالها واخا نكونوا غير حاطينها. on passe au deuxième exemple. Le deuxième exemple تيقول لنا un matériel de transport acquis le 9 avril 2003 pour une valeur de 300 000 dirhams après une année d'utilisation sa valeur a diminué à 250 000 dirhams. بون هاد ليكزامبل تيقول لنا شرينا واحد ماتيريال دو ترونسبور في 2003 ب 800 ألف درهم، من بعد عام ديال الاستعمال لا فالور ولات 250 ألف درهم. اذا هنا كنلاحظوا باللي لا فالور ديال الماتيريال دو ترونسبور نقصات لا فالور ديالو بسبب سنه من الاستعمال، يعني من بعد اون اني ديال ليوتيليزاسيون لا فالور ديال الماتيريال دو ترونسبور نقصات. هذا شيء عادي لانه الى شرينا واحد الماتيريال وخدمنا به واحد المده غادي يقدم ولا فالور ديالو غادي تنقص اكيد. et finalement on passe au troisième exemple. Le troisième exemple تيقول لنا une entreprise a acquis le 2 janvier 2003 un ordinateur pour 15 000 dirhams. L'apparition au cours de l'année 2004 d'un nouveau modèle plus moderne et plus productif a entraîné une diminution de 3 000 dirhams pour l'ancien modèle. إذا هنا تيقولوا لنا l'entreprise يسرا شرات في 2003 ان اورديناتور ب 15000 درهم. في 2004 دخل له مارشي واحد لورديناتور جديد اكثر حداثه واكثر انتاجيه. لاباريسيون ديال هاد لورديناتور جديد تبات لينا في فقدان 3000 درهم في لونسيان موديل، يعني في لورديناتور القديم. اذا هنا كنلاحظوا باللي لورديناتور القديم ما بقى تساوي لينا 15000 درهم ولات لا فالور ديالو هو 12000 درهم بسبب l'apparition sur le marché d'une nouvelle immobilisation plus sophistiquée. Alors من هاد لي 3 ديكزامبل تنستخلصوا كو هاد لي ديموبيليزاسيون ما بقاوش كيسواو نفس ديك القيمه اللي خديناهم بها في الاول، سواء بسبب لو طون ولا لوزاج ولا l'apparition du nouveau progrès technique. alors هنا لونتربريز خاصها كوريجي لا فالور ديال هذوك لي ديموبيليزاسيون لان الا خلاتهم اونجستريون بهذيك لا فالور غادي تكذب على راسها، يعني هي غادي تبقى تقول انا راه عندي واحد ليموبيليزاسيون ها شحال ساويه وها شحال ساويه الوغ كو هذيك لي موبيليزاسيون راه لا فالور ديالها تنقصات. دونك باش لونتربريز كوريجي لا فالور ديال هذيك لي موبيليزاسيون خاصها اونجستري هذيك لا ديمينيسيون اللي تعرضوا ليها، وهذا هو الدور ديال لامورتيسمون. لانه afin de corriger la valeur des immobilisations on tient compte de l'amortissement, c'est-à-dire qu'enregistrer هذيك la diminution اللي تعرضوا ليها les immobilisations. اذا الا بغينا نعطيو une définition de l'amortissement نقدروا نقولوا باللي هو l'enregistrement
comptable de la diminution définitive des immobilisations de l'actif immobilisé causée par le temps, l'usage ou l'obsolescence. علاش ديفينيتيف؟ لانه هذيك القيمه اللي غادي يفقدوها ما عمرها ما غادي ترجع، وغادي تبقى عام على عام لا فالور ديال هذيك ليموبيليزاسيون غادي كتنقص، ما عمرها ما غادي تزاد ولا غادي ترجع لينا لا فالور اللي فقدناها. تري بيان. دونك دابا نقدروا نطرحوا السؤال اللي هو شنو هما لي زيموبيليزاسيون كي سون امورتيسابل. الوغ فجميع لي زيموبيليزاسيون اللي تيفقدوا واحد القيمه دون فاصون ديفينيتيف تيخضعوا لامورتيسمون، الا لي زيموبيليزاسيون اللي تتعرضوا لون ديميسيون اكسبسيونيل. الله يرضي عليكم عقلوا على هذه، لان هذوك لي زيموبيليزاسيون اللي تتعرضوا لون ديميسيون اكسبسيونيل ما تيخضعوش لامورتيسمون، تيخضعوا لواحد الحاجه اخرى اللي هي البروفيزيون اللي غادي نشوفوها من بعد. بحال لي تيران او لا لي زاكسيون فهما ماشي امورتيسابل. مثلا الا خدينا واحد الارض حنا كنا شارينها مثلا ب 40 مليون، هذا العام جينا ودرنا ليها ليفالواسيون ديالها، لقينا باللي لا فالور ديالها نقصات لينا ب 1 مليون، لان القيمه ديال يعني الاراضي نقصات هذا العام بسبب شي حاجه، يعني ما كانش لو كور ديالهم طالع. اذا فهذيك القيمه تقدر يعني في العام الماجي تقدر تعاود تطلع، فهمتوا؟ يعني لو بري ديال هاد الارض في العام الماجي يقدر يطلع. كذلك هو مثال بالنسبه للاسهم. بون الى عجبكم لا فيديو ما تنساوش تخليو جيم، ديروا سبسكرايب وفعلوا الجرس باش توصلوا بالجديد. او revoir.